بونجور mes amis, bonjour mes élèves. النهارده هناخد درس مهم وهو les verbes pronominaux أو الأفعال ذو ضميرين. طبعا اللي بيميز الأفعال دي إن قبل الفيرب بلاقي كلمة se، يعني se promener، se lever، se réveiller، s'appeler. أي فيرب قبليه se بعرف إن دوت فعل ذو ضميرين. ليه ذو ضميرين؟ لأن الفاعل هو نفسه المفعول به بتاع الفيرب. يعني لما أقول je me promène، se promener يعني يتفسح يتنزه. je me promène أنا اتفسحت. مين اللي اتفسح؟ أنا. مين اللي وقع عليه الفعل؟ أنا برضو. فأنا الفاعل وأنا المفعول به بتاع الفرب ده. بيحصل ايه في الأفعال دي؟ السو بتتحول مع جو بتتحول لمو، يبقى أقول je me promène، وطبعا ده فيرب بريمير جروب مجموعة أولى، فالأو ار هتتحول مع جو لأو. التو بتاخد تو، يبقى tu te promènes، وطبعا التو بتاخد او اس في الاخر برضو مجموعه اولى. الإل والال بياخدوا سو، يبقى il او ال se promène. النو بتاخد نو زيها، يبقى نو promenons. الفو بتاخد فو زيها، يبقى vous promenez. il avec s والال avec s بياخدوا se، يبقى il او ال se promène. يبقى الفيرب هيبقى je me promène، tu te promènes، il أو elle se promène، nous promenons، vous promenez، il se promène، elle se promène. يبقى السو دي بتتحول لإيه بقى؟ مع الجو بتتحول لمو، مع التو بتتحول لتو، il والال بتتحول معاهم لسو، النو زيها، الفو زيها، il avec s والال avec s بياخدوا سو. هناخد مثال لفيرب تاني مهم جدا، هو فيرب s'appeler. s'appeler يعني يسمى، s'appeler يعني يسمى. هقول je m'appelle. هنا كان المفروض اقول مو، بس هنا الفيرب اوله فويال، ما ينفعش اتنين فويال يجوا ورا بعض، فعينت المو من هنا وحليتها ابوستروف، بقت ام ابوستروف. tu t'appelles. il أو elle s'appelle. برضو نفس الحكاية هنا، الفيرب أوله فويال ما ينفعش أقول تو، بقت ت أبوستروف. الفيرب أوله فويال ما ينفعش أقول سو، بقت أس أبوستروف. يبقى je m'appelle، tu t'appelles، il s'appelle، nous appelons، vous appelez. il avec s وال avec s، السو برضو هتتحول لاس ابوستروف، هتبقى s'appelle. يبقى je m'appelle انا اسمي او اسمى، tu t'appelles، il s'appelle، nous appelons، vous appelez، il s'appelle، elle s'appelle. Merci, au revoir.